مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، لو بتعاني من الكحة أو سعال جاف أو بتعاني من صعوبة في التنفس، هنقول لك النهاردة ساينكود شراب علاج فعال لأمراض الجهاز التنفسي. في حلقتنا النهاردة مع ساينكود معلومات مهمة هتفيدك أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية. بعد الفاصل مع ساينكود الحقيقة أحلى بكتير، لكن مهم جدا استشارة طبيب أو صيدلي قبل مثلا استعمال ساينكود. رجعنا لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية مع دواء ساينكود متوفر على شكل شراب، وده نوع من أنواع العلاجات اللي بيتم استخدامها في التخلص من حالات السعال المركزي اللي بيكون ناتج عن أسباب متعددة. كمان بيعتبر علاج فعال في علاج أمراض الجهاز التنفسي، لكن مهم جدا استشارة طبيب أو صيدلي قبل استخدامه. ساينكود بيعمل على تهدئة الكحة الجافة كمان، وده لأنه بيحتوي على المادة الفعالة البوتاميرات. دي مادة فعالة بتدينا ساينكود وبتستعمل في العلاج والوقاية من الكحة الناتجة عن التدخين أو مرض الربو. والنهاردة هنتكلم عن ساينكود شراب، واحد من أدوية طبعا اللي بتعالج حالات الكحة الجافة والأدوية المضادة للسعال. وطبعا مهم جدا بعد الفاصل هنعرف أكتر. ساينكود شراب، لو جينا نتكلم عن اهم دواء الاستخدام، حد يقول لي بيستخدم ليه؟ قلنا لكم بيستخدم لعلاج الكحه الجافه او الناشفه، كمان مهدي للسعال الجاف، وبيساعد على راحه طبعا وتهدئه الممرات والقصبات الهوائيه بالرئتين مما يؤدي راحه للتنفس. كمان ما ينفعش استخدامه لعلاج التدخين، لكن هو الهدف الاساسي منه التخلص من السعال الجاف. الجرعه وطريقه الاستخدام بيحددها الطبيب او الصيدلي، لكن الجرعة الاعتيادية بتكون معلقة صغيرة من 2 إلى 3 مرات. كالشكل الدوائي في منه طبعا أقراص وفي منه شراب. للكبار قرص واحد 2 مرات في اليوم من أقراص ساينكود بيخفف السعال. كيف نستعمل ساينكود شراب؟ طبعا يمكن استعمال الشراب ساينكود مع تناول الطعام او بدون طعام او بعض الطعام، مفيش اي مشكلة. لكن الناس اللي عندهم مشاكل في الجهاز الهضمي او القرحة يفضل تناوله مع الطعام او بعض الطعام. مهم جدا بننصح باستعمال طبعا المكيال الجرعه، ونلتزم بالجرعه اللي بيحددها الطبيب. مهم جدا ما ياخدش جرعه زايده او اقل، لان في موانع استخدام. اي دواء بيكون له موانع استخدام. من موانع استخدام ساينكود اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه احنا بنقول الماده الفعاله ليه؟ عشان الناس عندهم حساسيه من مكونات الدواء يمنع استخدامه. طب الناس اللي عندهم حساسيه ممكن يحصل لهم ايه؟ لو انت عندك حساسيه من الدواء ممكن يحصل لك تورم في الشفتين، ضيق التنفس، مشكلات كتيره جدا، طفح جلد وغيرها ممكن يؤدي الى عوامل خطر. لكن لو عندك حساسيه ما تاخدش الدواء. كمان يمنع استخدام ساينكود الناس اللي بيعانوا من عدم انتظام في ضربات القلب، الناس اللي عندهم اضطرابات في الكلى يمنع استخدامه للاطفال اقل من 4 سنوات. مهم جدا استشاره الطبيب خلال الحمل والرضاعه. هل في اثار جانبيه؟ في اثار جانبيه. بعد الفاصل هنعرف الاثار الجانبيه لساينكود شراب واقراص. من الآثار الجانبية أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية لساينكود شراب ممكن يؤدي إلى النعاس. ومن هذا المنطلق بنقول لك ما ينفعش أنت تسوق عربية أو تعمل أعمال تتطلب مذاكرة أثناء استخدام ساينكود للعلاج. كمان ممكن دوار وغثيان وإسهال واضطرابات في المعدة والمل القيء، لكن دي أعراض جانبية بتكون بسيطة جدا بتزول بزوال طبعا أول جرعة أو ثاني جرعة، مفيش مشكلة. لكن مهم جدا الالتزام بالجرعة وطريقة الاستخدام، ده بيكون مهم جدا أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية. حد يقول لي شراب ساينكود والحمل، مهم جدا بنحذر الحوامل والمرضعات عدم استخدام الساينكود سواء كان شراب او اقراص في الاشهر ال3 الاولى من الحمل. وعندنا ادويه كتيره جدا الا اذا تم وصفه من قبل الطبيب وكانت الفوائد اقل طبعا من الاضرار. حد يقول لي ايه هي احتياطات استخدام ساينكود شراب؟ مهم جدا بنحذركم الناس اللي عندهم امراض الضغط او السكري او مشاكل في البروستات او جلوكاما في العين، امراض الكبد والكلى، فتره الرضاعه، الحوامل بيمنع استخدامه الا تحت اشراف الطبيب. كيف نستعمل شراب ساينكود؟ بيتم طبعا استخدام شراب ساينكود طبعا بعد الاكل او قبل الاكل، ما فيش اي مشكله. الجرعه وطريقه الاستخدام بيحددها الطبيب او الصيدلي. اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، كنا في رحله مع واحد من الادويه المميزه جدا اللي بتستخدم لعلاج السعال الجاف، سعره طبعا 12 جنيه، ما فيش اي مشكله. لكن قاعدتنا الاساسيه اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه استشير الطبيب او الصيدلي قبل استخدام اي دواء. فما بين دواء الاستخدام وموانع الاستخدام والاثار الجانبيه والتدخلات الدوائيه كنا في رحله مع ساينكود باشكاله الدوائيه، في منه اقراص وفي منه شراب. الجرعه وطريقه الاستخدام بيحددها الطبيب، وكمان مده العلاج. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه في برنامج روشته الحياه افضل ليكم ليا، ورب انزع كل الامراض.